عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير كاملين. شكرا على الدعم اللي دعمتوني في هذا الفيديو اللي حطيت مؤخرا. ودروك جايتكم بواحد الفيديو جديد ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم وتقبلوا علينا واشتركوا معنا في القناه. الله يجازيكم ودعمونا، شجعونا شويه. دابا بسم الله، توكلنا على الله. نبداو. عندي اللوبيا، تقريبا نص كيلو ديال اللوبيا مرطب من الليل. هذه واحد الطريقة جديدة انا ما شفتهاش في اليوتيوب، ولكن نتمنى تعجبكم. عندي مطيشه نطحنها، وعندي واحد البصله صغيره، وعندي بطاطا، عندي لوبيا بالبطاطا، وعندي هاد العنيقات ديال الدجاج والعطريه. كاينه العطريه هنا، كاينه داك القزبر مطحون، كاينه البزار مخلط، شوية ديال الكمون، كمونه غير شوية ماشي بزاف. عندنا هنا سكنجبير كشره صغيره، عندنا الخرقوم كشره كبيره، عندنا 3 ضروس ديال الثومه، عندنا الملح على حساب الذوق، عندنا واحد شوية ديال داك التحميره الحار، واحد شوية اللي بغى يدير الهريسه واللي بغى يدير هذه اللي مجففه، وعندي واحد ربع كاس ديال الزيت ديال المائدة وزيت العود. خلطت واحد نص كاس. اللوبيا ما كتبغيش الزيت بزاف. ونتمنى تعجبكم ان شاء الله. نبدا معكم، ندير اللوبيا طيب شويه، عاد ندير هاد المكونات نطحنهم ونشحرهم. دابا ندير معكم اللوبيا. بسم الله. دابا الماء راه طايب باش تبرينا بالعسله. المهم دابا اللي مرقده هي ما كتبغيش الماء بزاف، فيها دغيا طيب. دابا ندير لها هذا، شفتوا شحال. المهم غطاها الماء، غنسد عليها تشحر شويه، تسرسر عليها شوية الكوكوط، ونرجع ندير هاد la sauce ديالها ان شاء الله. بسم الله. دابا نبداو معكم. راه طحنت هذيك البصله باش نشحرها مع هذوك العيقات ديال الدجاج. ندير الزيت، ندير العطريه، ندير فوق البوطه نشحرهم شويه، عاد ندير هذيك مطيشه والربيع والبطاطا، وندير داكشي في الكوكوط. بغيت تشحر لينا شوية وندير عليه مطيشه. مع اللوبيا راه طابت واحد شوية، غنحطوه عليها باش نكمل الطياب مع اللوبيا. غنشحرو شوية مع الثومه والبصله والعطريه ونرجعو معكم ان شاء الله. نديرو مطيشه عليه مع ما تشحر لينا شوية، نشحر معاه مطيشه شوية ونردوه على اللوبيا ان شاء الله. غنشحر لينا مطيشه مع la sauce، نديرو الكوكوط هاي طابت واحد شوية، هاي البطاطا قطعتها تقطع صغيرة، راه ساهله طيب البطاطا. الربيع، الملحة راه درتها مع العطريه، الملحة على حساب الذوق. دابا نسدو عليها شوية تشحر شوية معاها. ما هي راه طابت اللوبيا، ها هي اللوبيا راه ولات ساهله طيب، شتي خصها شوية تشحر مع هذا مع البطاطا وهذا ساهله طيب. صافي دابا نرجعو معكم ان شاء الله. Later. بسم الله. جيت ندير معكم واحد الشليضه ديال الفواكه اللي غير شوية شوية اللي كان عندك تقضي به. ندير شوية ديال الخس، نتمنى هذا الشيء يعجبكم ان شاء الله يا ربي. الله، دابا راه طابت اللوبيا، ونحطها معكم تشوفوا الشكل النهائي ديالها، ونتمنى تعجبكم ان شاء الله يا ربي. تكون شوية فيها la sauce. هذا الشكل النهائي ديال اللوبيا، نتمنى يعجبكم هذا الطبسيل. هذه راه الفلفله مرقده حاره، وهذا ال dessert اللي درنا، شوية ديال l'avocat، شوية ديال الرمان وداك الكاكي. المهم اللي عندك من ال dessert تقطعوه ديروا بحال هكا، يكون منظر زوين يبغوا الوليدات. ونتمناو هذا الشيء يعجبكم، ومرحبا بكم وسهلا كاملين. الله ييسر لينا ولكم ان شاء الله، والله يهدينا ويهدي المسلمين جميعا يا رب على طاعة الله ورسوله. ونتمنى هذا الشيء يعجبكم، واشتركوا معنا في القناة، ومرحبا بكم وسهلا ان شاء الله يا رب. ومع السلامة الى فيديو ان شاء الله مقبل اللي تعجبكم ان شاء الله.